ساليت الاسبوع العاشر، دخلت في حالتي للمغرب. يلا بديت تنرتاح شوية وعاود عيطوا ليا Top Chef، قال لي عندك فرصة ثانيه، وجد راسك باش تجي تدخل Top Chef عاوتاني.